جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الدليل سنستعرض خطوات استبدال منفذ الشحن في جهاز HP13. يمكن أن تكون مشكلة منفذ الشحن مزعجة، ولكن مع الأدوات الصحيحة وخطوات دقيقة يمكنك إصلاحها بنفسك أو الاستعانة بخدماتنا المتخصصة. إذا كنت تواجه صعوبة في شحن جهازك، قد يكون منفذ الشحن هو السبب. دعونا نبدأ. الخطوة 1: التشخيص الأولي. قبل البدء في عملية الاستبدال، من المهم التأكد من أن المشكلة تكمن فعلا في منفذ الشحن. قم بفحص الكابل والمحول، وتأكد من عدم وجود تلف. يمكنك الاستفادة من خدماتنا للتشخيص المجاني، حيث نساعدك في تحديد المشكلة بدقة. الخطوة 2: الأدوات المطلوبة. لإجراء عملية الاستبدال، ستحتاج إلى الأدوات التالية: مفك براغي صغير، لاصق حراري، منفذ شحن بديل، ملقى، جهاز تنظيف الهواء اختياري. الخطوة 3: فتح الجهاز. ابدأ بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الأسلاك. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة على الغلاف الخلفي للجهاز. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتجنب الضياع. بعد فك البراغي، استخدم الملقة لفتح الغلاف برفق. الخطوة 4: تحديد موقع منفذ الشحن. بمجرد فتح الغلاف، ابحث عن منفذ الشحن. قد تحتاج إلى إزالة بعض الأجزاء الداخلية للوصول إليه. انتبه عند التعامل مع الأسلاك، وكن حذرا لتجنب تلف أي مكونات أخرى. الخطوة 5: إزالة منفذ الشحن القديم. بعد تحديد موقع المنفذ، قم بفك البراغي أو اللصق الذي يثبت المنفذ في مكانه. استخدم الملقة لإزالة المنفذ برفق. تأكد من عدم إتلاف أي أسلاك أثناء هذه العملية. الخطوة 6: تركيب المنفذ الجديد. قم بوضع المنفذ الجديد في المكان المخصص له. تأكد من تثبيته جيدا باستخدام البراغي أو اللاصق. هذه الخطوة مهمة لضمان عدم تحرك المنفذ أثناء الاستخدام. الخطوة 7: إعادة تجميع الجهاز. بعد الانتهاء من تركيب المنفذ الجديد، أعد تجميع الغلاف الخلفي للجهاز. تأكد من إحكام إغلاقه بواسطة البراغي. الخطوة 8: اختبار الجهاز. قم بتوصيل الجهاز بالشاحن واختبره للتأكد من أن المنفذ يعمل بشكل صحيح. إذا كانت هناك مشاكل، يمكنك دائما العودة إلينا. إذا كنت لا تشعر بالراحة في إجراء العملية بنفسك، نقدم لك خدمة الاستلام من المنزل. فقط اتصل بنا وسنقوم باستلام جهازك وإصلاحه بأفضل الأسعار قبل الإصلاح. نحن هنا لدعمك في كل خطوة. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.